وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الله تعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. رئيس الحفل المكرم والحكم الكرام والأساتذة الأعزاء وزملائي الأحبة، يحسن بي بمناسبة حفل المسابقة الخطابية السنوي لندوة الطلبة تهذيب الأخلاق الذي عقد في رحاب جامعة شمس الهدى السلفية أن ألقي أمامكم كلمة موجزة في موضوع احترام الإنسانية في الإسلام، مستمداً من نصوص الكتاب والسنة، لتعرفوا بذلك جيداً أن الإسلام اهتم بصون كرامة الإنسان اهتماماً بالغاً، واحترم الإنسانية احتراماً عظيماً، وغلظ في تحريم دمائه وأمواله وأعراضه وشدد. فأقول مستعيناً بالله وحده: أيها الإخوة رعاكم الله، اعلموا أن الإسلام أول دين سماوي منزل من الله تعالى على خاتم النبيين محمد صلى الله عليه وسلم، وحفظ حقوقه اعتناء عظيما، وشدد في حرمة أمواله ودمائه وأعراضه تشديدا أكيدا، وحذر من انتهاك حرماته تحذيرا شديدا لم يسبق إلى بيان ذلك دين من الأديان والفرق المعاصرة غير الإسلام. لذا فإذا درسنا التوجيهات الإسلامية السامية وجدنا أن الإسلام لقد صان كرامة الإنسان، مسلما كان أو مشركا، يهوديا كان أو نصرانيا، ونظرا إلى الاهتمام باحترام الإنسانية وصون كرامة الإنسان. قال الله تعالى في محكم كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم: من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. فجعل الله تعالى في هذه الآية الكريمة قتل نفس مرادفا لقتل الناس جميعا، وكذا إحياءها مرادفا لإحياء الناس جميعا. هذا وهناك كثير من النصوص القرآنية التي وردت تعظم حرمة الإنسان وقداسته وشرفه وتصون كرامته ومروءته. أيها الحفل الكريم، إني أحب الآن أن ألفت نظركم إلى ما ورد في احترام الإنسانية وحرمة الدماء والأموال والأعراض وصون كرامة الإنسان في لسان الرسول صلى الله عليه وسلم المبارك. لذا فإذا درسنا السيرة النبوية العطرة في كتب الحديث والسيرة وجدنا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم عظم احترام الإنسانية وفخم شأنها واعتنى بصون كرامة الإنسان، وحفظ حقوقه اعتناء عظيما، وشدد في حرمة الدماء والأموال والأعراض، كما نجد أنه صلى الله عليه وسلم قال في حجة الوداع: فإن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا. لا تجدون أيها الإخوة توجيها أحسن وتعليما أفضل في باب احترام الإنسانية وتقديس كرامة الإنسان في الملل والنحل الأخرى من التوجيه النبوي الكريم السابق. ومن يدرس السيرة النبوية الشريفة يعرف أن الرسول صلى الله عليه وسلم قام لجنازة مرت به فقيل له: إنه يهودي، فقال: أليست نفسه؟ تأملوا أيها الإخوة، وقف الرسول صلى الله عليه وسلم لجنازة يهودي مرت به صونا لكرامة الإنسان واحتراما وتقديسا واحتراما للإنسانية. ونجد كذلك الرسول صلى الله عليه وسلم أنه جعل المسلم أخا المسلم،
وحذره من خيانة أخيه المسلم وكذبه وخذلانه وإذلاله وحقارته، وحرم عليه دمه وماله وعرضه صونا لكرامة الإنسان ورعاية لحرمته، كما ورد في الحديث عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم لا يخونه ولا يكذبه ولا يخذله، كل المسلم على المسلم حرام إرزه وماله ودمه. وختاما أسأل الله جل وعلا أن يوفق الجميع لصون كرامة الإنسان ورعاية حرمته، إنه سميع مجيب. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.